الله الله، هذا سمك مسقوف. هذا على الفحم. طعمه حامض. هذا الدجاج والتمن، وهذا شنو؟ مرق. هذا الرز لونين، نوعين. وهذا الخبز العراقي. هذا يستعملوه للخبز العراقي هنا، يصفطوها عليه. شلون هسه تخبزين؟ شلون؟ نسوي هيك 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 هيك، ونلزقها هنا ونحطها بالفرن. اكو منظم واكو شطل على 3 phase. مثلا ال wire الكهرباء يكون يجي جهاز وهذا النقطة. هاي لا يجي قبل هيك هذا. هي هاي مو عراقية. مو عراقية. منين؟ الجزائر. اهلا وسهلا من الجزائر لهنا. يا حيا الله. اشكرك. شكرا. هي عمي هم تختلف. اي طبعا. اول هي انت مرتب. اشكرك. وحلو. رحم الله والديك. وهي مرتبه. فدوى اروح لك. وانت محترم. والله انتم بركة. واثنينكم فيت رقم واحد. الله أكبر. شكرا. يعني لاقين البعض. والله يا عم انت مرتب ومعدل وشكلك مقبول، وهي معدله وشكلها مقبول. رحم الله والديك، ممنونك. وينها؟ اي اخذها يكويها. مو عباية، اسمها دشداشه. دشداشه؟ عباية اللي انت لابستها. تمام. طبعا احنا حاليا بسوق الكبير، سوق الكبير نقول بالفصحى. اي هذا السوق كلش قديم، من قد ما قديم يعني بآثار وبشغلات قديمة، يعني عمر هذا السوق ما يقارب 1000 سنة. تخيلوا. واو. طبعا انا ما اعرف، يعني بالغلط حطيت مكياج. مرحبا. طبعا. يا عمري حياتي. العفو.